السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الأخوات، مرحبا بكم في الفيديو الثالث ديال لا فونكسيون دو بلوزيور فاريابل. هاد السيري اللي فات درنا فيها دروكا جوج فيديوهات حاولنا ندرسو فيهم بيتيت انتروداكسيون سور لا فونكسيون دو بلوزيور فاريابل، ودرسنا فيهم لا ديفينيسيون دو فونكسيون دو بلوزيور فاريابل. درسنا فيهم شي حوايج اللي هما جيومتريكمون، شي حوايج اللي هما جيومتريك بحال لو غراف لي لين دي نيفو. درنا فيهم دي فيديو حاولنا نفصلوا فيهم ما امكن باش كلشي يكون واضح لي هاد المساله هادي. ودابا غندوزو لي شوز اللي هما تيوريكمون، وغندخلهم شي حاجه سميتها لو توبولوجي دون ار ان. غندرسو فيها لي نورم، لا ديستونس، ليسباس ميتريك. هادو مسائل اللي هما تري امبورطون حقاش هما الانطلاقه ديالنا، الانطلاقه ديالنا باردون. دونك برومييرمون غندرسو لا ديستونس كيما درنا في سول فاريابل، فونكسيون دو سول فاريابل غنديرو فونكسيون دو بلوزيور فاريابل، نفس الحاجه. غندرسو لا ديستونس. غنعطيو ان بيتيت اكزومبل كي قلنا ديجا. غنعطيو دو بوين اكس اي يغري و لي كوردوني ديالهم، مثلا اكس الفصول ديالو اكس ان والارتوب ديالو اكس 2، يغريك الفصول ديالو يغريك ان والارتوب ديالو يغريك 2. دونك R2, كلشي هادو دون R2. Donc, la longueur du segment XY est donnée par G de XY est égal à هاد لا كونتيتي هادي اللي كنعرفوها حنايا توجور، ولكن دروكا غنزيدو ليهم هاد، غنسموها هادي، غنسموها هاد الفونكسيون ولا هاد لابليكاسيون، وهذا هو اللي كيتسمى لا ديستونس. هنا كيتسمى la distance, c'est quand tu appelé distance euclidienne entre x et y. مساحة الأقليدية بحال هكا، المسافة الأقليدية تقريبا. Donc x, donc le racine de x moins x1 moins y1 2 à la puissance 2 plus x2 moins y2 tout carré. Donc من هنايا غنطلقوا petite définition sur la distance. Donc la distance امتى كنقولوا على ان واحد l'application est à distance dans un ensemble E non vide. هنايا E et Rn est égal à Rn. Donc إلا كان هاد l'application هادي كتحقق 3 لي كونديسيون. شنو هما؟ الكونديسيون الاول هو كلكو سوا x y appartenant à E fois E x est égal à y t de x y est égal à 0 كتسمى سيباريسيون. لا سيباريسيون هادشي علاش درنا هنايا زيرو ما حيدناش، داكشي علاش حقاش اكس الا درنا جي دو اكس اكس راه كيساوي زيرو، المسافه بين اكس و اكس راه هي زيرو لانها هي نفسها. دونك كلكو سوا اكس اغريك ابارتونون او فوا او ستاتير او كاري جي دو اكس اغريك تيغال جي دو اغريك اكس، بحال قلتي المسافه بين اكس و اغريك هي المسافه بين اغريك و اكس. دونك تروازيام كونديسيون quel que soit x, y, quel que soit x, y, z appartenant à E fois E, c'est-à-dire E3, J de x, y inférieur ou est égal à J de x, z plus J de z, y. هادي كتسمى l'inégalité triangulaire. واضح؟ هادي كتسمى l'inégalité triangulaire. هادي كتسمى symétrique. هادي كتسمى la symétrie. هادي كتسمى la séparation. La séparation, symétrie, l'inégalité triangulaire. واضح؟ هاديك بحال اللي درنا على لا غولاسيون دو شال صافي ما كيتغير والو وكنديرو انفيريور ايغال. دونك هذا هو لابليكاسيون اللي كنسموه لا ديستونس. زائد الى زدنا واحد الحاجه اخرى، خدينا او درناها بين قوسين، مثلا خدينا او درنا ليها هكا او زدنا ليها هاد لا ديستونس جي، يعني ابليكاسيون هاد لابليكاسيون اي لا ديستونس دون جي. هادي كتسمى ليسباس ميتريك، حنايا كندرسو دروكا ليسباس ميتريك. هادي كتسمى ليسباس ميتريك، كيتكتب على هاد الشكل هذا، خص هذا يكون ابليكاسيون ا ديستونس، ابليكاسيون ديستونس باردون. دونك فوا هاد لا غوماركي هادي وندي كو او جي ايت ان اسباس ميتريك الا كان جي ايت ان ديستونس ابليكاسيون ديستونس. الوغ غندوزو دروكا لي نورم. Qu'est-ce que ça veut dire les normes? Les normes هما تقريبا لا فالور ابسولي في R. في Rn لا نورم في Rn ولا فالور ابسولي في R تقريبا نفس الحاجة. دونك soit E in un R espace vectoriel on appelle norme sur E une application
ان دو او فير ار بلس. واضح. اكس من حتى لان اكس هادي كتسمى ان اكس. كاين اللي كيسميها ان اكس هاد لا نورم، كاين اللي كيسمي ان اكس، وكاين اللي كيرمز ليه هكا، كاين اللي كيرمز ليه هكا. لا بليبار كيرمز ليه هكا. واضح. يعني حنايا دروكا غنبقاو نرمزو ليه هكا ولا هكا، انما لا بليبار غنرمزو ليه هكا. دونك خصو يكون كيفيريفي هادو باش يتسمى لا نورم دون او. لا نورم سيغ او باش كيتسمى لا نورم سيغ او خصو يفيريفي هاد تروا لي كونديسيون كي بحال لا ديستونس نفس الحاجه، حتى هما نفس السميات، شويه اللي كيتغير الثانيه اللي كتغير صافي. دونك لا كونديسيون الاولى هي كلكو سوا اكس ابارتونون ا او لا نورم دو اكس ايتيغال ا زيرو ايكيفوكو اكس ايتيغال ا زيرو. يعني لا نورم دو اكس يعني ما كتساوي اكس ما كتساوي زيرو الا كان لا نورم دو اكس ما كيساوي زيرو الا كان سي سولمون اكس ايتيغال ا زيرو، كتسمى لي سيباريسيون. Donc la condition telle que soit x appartenant à E, quel que soit y appartenant à R, la norme de lambda x est égale à la valeur absolue de lambda fois la norme de x. يعني كي بحال يعني لامدا يعني لا نورم هنا فرقناها عليهم، يعني لا نورم فرقناها عليهم، وهذا مادام هو في ار راه خدا لا فالور ابسولي، حقاش في ار راه كتاخذ لا فالور ابسولي، وفي ار ان كتاخذ لا نورم. وكذلك الا خدنا اكس ايغريك راه كتفرقهم وكيبقى لا نورم دو ايغريك فوا لا نورم دو اكس متساويين بحال واش واضح. راه في ار كتكون لا فالور ابسولي وفي ار ان كتكون لا نورم. دونك quel que soit x, y appartenant à E, هذه troisième condition, la norme ديال x plus y inférieur ou égal à la norme ديال x plus la norme ديال y نفس الشيء كتسمى l'inégalité triangulaire. دونك الأولى كتسمى la séparation، الثانية l'homogénéité، الثالثة inégalité triangulaire. كنتمنى أن الأمور تكون واضحة. دونك maintenant نفس الحاجة درناها لا ديستونس غنجيوها لا نورم. كناخدو ليسباس فاش حنايا خدامين، ليسباس فاش حنايا خدامين كنزيدو ليه لا نورم سواء بهذا الشكل سواء بهذا الشكل، كيتسمى ليسباس فيكتوريال نورمي. واضح. ليسباس فيكتوريال نورمي نفس الحاجه. دونك غنديرو اون بيتيت رومارك، واحد البيتيت رومارك من حقاش سميتو لا ديستونس اش هذا لا ديستونس و لا نورم بيناتهم علاقه وطيده. هاد العلاقه شنو هي هادي اللي كنكتبوها هنايا. هذا مثلا كيتسمى لا ديستونس اندوي سور او بار لا نورم ان. هو هذا لا ديستونس اندوي دون او بار لا نورم ان. هو هذا من او فوا او فيغ ار بلس، حقاش تجي فيغ ار بلس و لا نورم فيغ ار بلس اوسي. جي دو ان يعني كيعطيك اكس ايغريك فيغ ان دو اكس موان ايغريك اللي ايتيغالا لا نورم دو اكس موان ايغريك اللي ايتيغالا جي دو اكس ايغريك. واضح. دونك لا غومارك اللي غندوزو ليهم هو ان هاد العلاقات اللي كاينين بيناتهم غنحاولوا نستنتجوا شي حاجه على لا ديستونس. واضح. دونك quel que soit x appartenant à E, g de 0x est égal à g de x 0 est égal à la norme de x. هادشي بداير من هنا. واضح. كلشي هادشي غتجبدو من هنا، كلشي هادشي غتجبدو من هنا، فاصيل هادشي كلشي غتجبدو من هنا، ما كاينش شي اختلاف. quel que soit x y appartenant à E fois E quel que soit lambda appartenant à R g de lambda يعني la distance entre lambda x et lambda y est égale à la valeur absolue de lambda fois la distance entre x et y. La troisième propriété il y a quel que soit x y z appartenant à E3 la distance entre x plus z y plus z est égale à la distance entre x plus y. بحال الا زيدناهم بحال الا نقصناهم. واضحه. كتجبدها حتى هي كتحطها هنايا وكتطبق، كتجبدها هادي حتى هي وكتحطها هنايا وكتطبق صافي وكيخرج لك هادشي. واضح. وهذه هي يعني لا غولاسيون اللي واضحه بين بين لا ديستونس وبين لا نورم. هذه هي العلاقه اللي تري امبورطون. وبالنسبه لهذا الموديل هذا راه طويل شويه طويل، داكشي علاش غنحاولوا نقسمو
الوظائف بين الكور و لي زيكزيرسيس و تيجي. مثلا كي بحال هذا الطونسيون هادي، كي بحال هاد لا غومارك هادي، واضح. غنحاولوا نشرحوها دروكا، وفي اسميتو وفي لي زيكزيرسيس غنديرو دي زيكزامبل عليها، ونديرو شي تمارين عليها باش نفهموها مزيان. وكذلك هذا سميتو هذا لي نورم هادو حتى هما راه طوال بزاف، لا ديمونستراسيون ديالهم طوال بزاف، غنديروهم حتى هما في لي زيكزيرسيس باش نقسمو بين لي زيكزيرسيس، حقاش هادو اصلا كاين اللي كيحطوهم دي زيكزيرسيس. دونك اتونسيون، تو نورم اندوي اون ديستونس، تو نورم اندوي اون ديستونس، اي نورم راه كي اندوي ان ديستونس، اي نورم راه يمكن ليك تكتب على الشكل ديالو واحد لا ديستونس. مي tous les distances ne proviennent pas d'une norme. يعني لي ديستونس ما يمكنش تشد واحد لا نورم ترجعها لا ديستونس، يعني ماشي جميع لي نورم تشدهم لا ديستونس ترجعهم لا ديستونس، مي كيما كان لا ديستونس يقدر ترجعوا لا نورم، واضح. كيما كان لا ديستونس يقدر ترجعوا لا نورم، مي ماشي بالضروره لا نورم ممكن ترجعوا لا ديستونس. غنديرو بيتيت اكزومبل على هادشي وغنشوفو كيفاش جميع المراحل غنشوفهم. دونك اكزومبل واحد اكزومبل امبورطون، دي اكزومبل امبورطون. هاد لي 4 نورم كيتسموا لي نورم برودوي سور ار ان، لي نورم برودوي هادو كيكونوا سور ار ان. دونك سوا اكس x1 x2 جوسكا xn، اي x من هنا راه كينتمي ل rn، كيلكو سوا يابارتونون يعني x يابارتونون r، كيلكو سوا يابارتونون 1 ان لونسومبل دونتيير. الا درنا هاد لانتيغفال هكا ودرنا هادي هكا، يعني كيعني واحد الخط في الوسط، يعني كيعني كناخدو غير لي نورم اونتيير كي بحال هكا. الا كانت فيرمي كدير هكا، الا كانت اوفيرت كدير هكا، توجور لهاد الجهة، توجور لهاد الجهة، واضح. توجور لهاد الجهة فاش كيكون سميتو مثلا الا كانت هكا، يعني هكا كتكون جوج واحد، باغدون 0 4 كي بحال هكا، واضح. 0 4. دونك كيما كان هنايا بي بلو كون يتيكال ان بي ابارتونون ا ار. دونك لا نورم دو اكس، la norme 1 de x est égale à la somme ديال 1 jusqu'à 1 ديال x i. هاد النورم كيتسمى لا فالور ديال x i، باردون. هاد لا نورم كيتسمى لا نورم مانهاتن، نورم مانهاتن، واضح. كيتسمى مانهاتن. دونك دوزيامون لا نورم دو x est égale à، هذا هو نورم اوكليديي، هو اللي درنا ديك الساعه. الراسين ديال لا سوم ديال واحد حتى لان ديال اكس ار بويسونس 2 لا فالور ابسولي ديالو، ولا بلا كاع لا فالور ابسولي تحيدها ماشي حتى مشكل، حقاش على بويسونس 2 كيعوضها كي بحال هكا. مثلا هنايا نردو هادي مثلا لهاد الشكل هادي، نردوها لهاد الشكل. اش غنديرو؟ غنقول لك حسب ليا لي كوردوني ديال المتجهه الفيكتور ايكغيك اكس، واضح. حسب ليا لي كوردوني ديالها، كتحسبهم كيخرج لك اكس ديالها هو هذا و y ديالها هو هذا. دونك كنقول لك كناخذوا اكس و y x1 هما x1 و x2 وكتجر لهم لا بويسونس 2 وكتحسب لهم لا بويسونس 2 من بعد كتجي لهم الراسين. جوستومون هذا هو لا ديستونس اوكليديان، وهنا كتسمى لا نورم اوكليديان. علاقه وطيده جدا بين لا نورم و لا ديستونس. دونك لا نورم دو اكس، لا نورم دو بي de x est égal à la somme ديال 1 حتى ل n ديال x i لا فالور ابسولي ديال x i على بويسونس p كلشي على بويسونس 1 سور p، هذا كيتسمى النورم p، واضح. كامل هادو غنشوفوا علاش لي نورم، غنشوفوا واش هادو كلهم كيحققوا هاد لي 3 غولاسيون اللي يقولوا لينا بانهم نورم. الا ما كانوش كيحققوهم راه ماشي نورم. هذا غنديرو حتى هو في التمرين بوحدو، حقاش حتى هما طوال، كل واحد راه باغي فيهم واحد خدماني. دونك كاتريامون la norme plus l'infini est égale au max de i من 1 حتى ل n ديال لا فالور ابسولي دو اكس اي. كتشوف لا فالور ابسولي ديال هادو اكبر واحد عنده لا فالور ابسولي وكتاخذو هو لو ماكس، يعني هو لا نورم بلس لانفيني كتسمى لا نورم انفيني. دونك
كلشي هادو راه سون دي نورم سور ار ان. سيتادير كوا؟ سيتادير كلشي هادو راه غنلقاوهم كيحققوا لينا هاد 3 لي كونديسيون، هاد 3 هادو هادو كاملهم راه كيتسموا لي نورم برودوي سور ار ان. دونك اون بيتيت بروبريتي حتى هي غنشوفوها، الديمونستراسيون ديالها راه ساهل فيه شي ورقه هكاك ولا نص، يعني راه ساهل الديمونستراسيون ديال هادي بيتيت بروبريتي، يعني فيها شي 5 سطور. بروبريتي تو نورم دون un espace vectoriel normé. ها هو vérifier هاد لا بروبريتي pour 2 x y appartenant à E. هاد لا بروبريتي اللي هي بحال الا شفتوها في لا فالور ابسولي في ار. دونك هاد لا بروبريتي اش كتقول لك؟ كتقول لك لا فالور ابسولي ديال لا نورم ديال اكس موان لا نورم ديال ايكغيك انفيريور تيغال لا نورم ديال اكس موان ايكغيك. بحال الا حطيتي هنا لا فالور ابسولي حطيتي هنا لا فالور ابسولي مع هادي توجور بوزيتيف، الوغ لا فالور ابسولي كتمشي. دونك كندوز دروكا لواحد الحاجه مهمه اللي هي لي نورم ايكيفالون. غندرسو لا ديفينيسيون ديال لا نورم ايكيفالون. يمكن نقول جوج نورم سون ايكيفالون. Deux normes n et n' sont équivalents si il existe واحد lambda uni appartenant à R étoile plus carré tel que lambda n pardon inférieur ou égal à n prime inférieur ou égal à ni de n ni fois n. واضح؟ هادي هي سميتها هادي هي الا كانت كتحقق دو نورم كانوا كيحققوا على لا غولاسيون راه كنسموهم دي نورم ايكيفالون. دونك من بعد غنشوفوا شي مسائل كتعلق بهاد لي نورم ايكيفالون، مي كاينين دي غومارك خصنا نشوفوهم من هاد لا ديفينيسيون هذا، من هاد لا ديفينيسيون ديال لا نورم ايكيفالون. غومارك ان بريم سون ايكيفالون سي سولمون سي n sur n prime et n prime sur n sont bornés. Très important هاد الغومارك هادي كتسهل عليك الخدمه. خدنا من هاد لا ديفينيسيون خدنا من هاد الغومارك وسهلت علينا الخدمه. يعني كيفاش غتستنتجها؟ كيفاش مثلا غناخدو n sur n prime اي بورني، قسم هنا على n، قسم كلشي على n، الا قسمتي على n غتعطيك n prime sur n اي بورني. واضح؟ n sur n prime sur n اي بورني حقاش n راه ديفيرون دو زيرو. توجور لي نورم معقل عليها، توجور لي نورم ديفيرون دو زيرو. توجور لي نورم سون ديفيرون دو زيرو. ما عمر لا نورم كتلقاه كيساوي زيرو، توجور ديفيرون دو زيرو. دونك ان بريم يعني في حاله وحده راه درناها في لا ديستونس هنايا، درناها في لا غومارك هنايا اللي كان اكس كيساوي زيرو راه لا نورم كيساوي زيرو. جوستومون هاد الحاله فاش كتكون ما عمر لا نورم كيساوي زيرو، توتالمون ما عمر لا نورم كيساوي زيرو. الو دونك كتقسم هادي على ان وكتعطيك ان بريم سور ان اي بورني، وإلا كانت ان بريم سور ان اي بورني الو ان سور ان بريم اوسي بورني. دونك حنايا ديمونطريناها. دونك واحد ديمونستراسيون اخرى باش تبين على ان واحد دو نورم ne sont pas équivalents. كيفاش غتبينها؟ بهاد لا غوماركات ان بريم sont non équivalents si seulement si il existe une suite xn d'éléments de E. واضح؟ d'éléments de E يعني هاد اكس ان ماشي شي حاجه، انما هاد اكس ان بحال لا سويت اللي كتعرفها عاديه، لا سويت اللي كتعرفها ماشي سويت دون ار ان، لا سويت اللي كتعرفها العاديه كاع دو او تيل كو لا سويت ان بريم الصوره ديالها بلا النورم الاولى على الصوره ديالها بلا النورم التاليه كتشكل لينا كلها، كتشكل لينا واحد ان. واضح؟ كتشكل لينا واحد ان نو سوا با بورني، خصها ما تكونش بورني باش نقولوا ne sont pas équivalents. الا ما كانش بورني راه ne sont pas équivalents. الا كانت بورني راه ايكيفالون حقاش عندنا السي سولمون سي، عندنا التكافؤ. داكشي علاش. دونك الى هنا استودعكم الله، الله جل تجاوز حياكم الله، تحياتي ان شاء الله.